وكانت المناظرة بين المحلل الصهيوني إيدي كوهين ووزير شؤون الأسرى الفلسطينيين السابق أشرف العجرمي كان يراهن في حواره على الشعب، في حين سخر كوهين من ذلك. وانا براهن على الشعوب، براهن على الانظمه. انا براهن على الانظمه رح وعلى الحكام العرب. الله يزيد اعماركم يا حكام العرب. الله يعطيكم تعيشوا انتم واولادكم واحفادكم وكل سنينكم والى ابد الابدين. اليوم مشروع واذا بدتوا لا سمح الله اذا ذهبت بالانظمه يا دكتور نحنطكم ونحطكم بالمتاحف ايها الحكام العرب. يبدو الكلام عكس المنطق للوهلة الأولى والثانية. أي منصف، أي عاقل أو شبه حصيف حتى سيراهن على الشعب، والصهاينة أذكياء، فكيف يراهنون على الحكام؟ هل هم مجانين؟ لا، ليسوا بمجانين. هكذا جاءت الإجابة. ويقول الأنظمة ذاهبة والشعوب باقية. سألته سؤال، قلت له أي نظام راح؟ أي نظام انتهى؟ ما في نظام انتهى. مين؟ الجزائر بوتفليقة ذهب، تونس أتوا برئيس منتخب ديمقراطي. هذا هن ذاتهم. مبارك تمت الإطاحة بمبارك، جابوا مرسي، أطاحوا بالمرسي، جابوا لنا أحسن من مرسي وأحسن من مبارك وأحسن أحسن من كله. وأنا بدي أذكرك واحد حطوه بالحبس بالشام، طلع مع العلم الفلسطيني، الجيش المصري طلع مع العلم الفلسطيني سجنوه على ذمة التحقيق. إنهم واثقون مطمئنون لصنيعتهم، عجنوهم وخبزوهم وبعدين طلعوهم من الفرن وحطوهم على العروش. إنه سيستم كامل نحن صنعناه ونتحكم في مخرجاته جيدا. هكذا يقول الصهاينة. لا يهم من يذهب، فمن سيأتي سيكون ألعن. كل مرحلة ألعن من سابقيها على رؤوسكم أيها العرب. حتى الآن يبدو التوصيف صحيحا للأسف الشديد، لكن المستقبل القريب والقريب جدا بإذن الله سينتصر وعي الشعوب، والذي وصل الآن لمرحلة غير مسبوقة رغم 70 سنة من التزييف والكذب والخداع. الآن الحقائق تزداد وضوحا والخيانات تبدو أكثر بروزا، والشعوب بدأ يطلع لها أنياب. عايز مثال؟ لا أمثلة وهي بادية هنا وهناك. لكن مثلا جماهير الترجي من 48 ساعة رايحة تشجع فريقها في كأس العالم للأندية في قطر، لم تهتف للكرة ولا للنجوم ولا للفوز ولا للعيبة، هتفت لفلسطين. القدس لنا والذي نفسي بيده، القدس لنا شاء من شاء وأبى من أبى. فادعوا الله وأنتم حالمون ومتمنيون الإجابة. اللهم ارزقنا شهادة على أعتاب مسجدك الأقصى. الله غالب. أمريكا الأبي يا فلسطين